جزاك الله بالخير يا ابو طلق. هلا يبس النور. ودي قصيدتك بالسيارة. هذه قصيدتي بالسيارة الخارجة 1419. أيوة. يوم خربت بي باللبة وانا عمد الدوامي. أيوة. يقول من حده زمانه للافات يجيب تفسير المعاني بقافه، يالله يلي منك جزى عطيات، يا محصي الدنيا بلي كلافه، يا من قد حين وهو عقب ما مات، من بعد ما جهز القبره الغافه، يلي بسط 7 و7 رفيعات وننكسر عظما يدينك سنافه، انت الذي دايم يدينك طريات، يوم الردي يصبح بيده حفافه، يلي شفيت ايوب عقب العزرات والدود ياخذ من جنوبه اعلافه، تفرج منه وذاك هما ولوعات، ومر الليالي بعد ما هي كنافه، متكدرا وشاف بالوقت ميلات ربعه غنية وابتلى بالضعافه، عاصي زماني صار ما فيه حيلات، واظن ما عنده من الله مخافة، سيارتي خرده من اللي قديمات، انضاق صدري ما تجيب المسافة، خرابها اصبح علي خسارات، يدي بجيبي شفت منها الكلافه، وان جيت اسافر ما تعوق المسافات، منها عليل وكسفت بي كسافه، عندي تشكى من خراب العضلات، حتى ثمنها اتسلف سلافه، والكهرباء تحرق علي الفيوزات، وحتى المهندس يمها الشغل عافه، ولا قمشه ما يمسك ان الكفرات، كل ما دبلت بريك زاد التفافه، والمي بلديتر والطبات، والزيت يرضى لا تسرب اسرافه، قرنبعا توذيك عند المطبات، البدي يزعجني بكثر ارتجافه، تبي رفارف والتوي الرديات، ومن يمها قلبي تزايد عيافه، وغبار سوت له مع الصدر فتحات، ولي الرقع شقا قديما تلافه، والقير تسمع له من الترس صيحات صيحات، مور محملا مع دافه، وخرابها فجأة يجيني على سكات، ومن الدراهم نظفت نظافة، وتعطلت بي بدروب المخيفات، بأيام نار الصيف برض المهافة، واسبابها أخذت بالرجل سجات، حافي ولا مني الرجل مرافة، وهنيكم يا أهل الجوب الجديدات، جميع ما يمشي مع الخطافة، على شبح يرسي بعوج الملفات، 24 محرك بلافة، اللي يتساوى بالخطوط السريعات، سيد المواتر والبقية عذافة، سواقها المنعور عنده هوايات، له عادة راس الطويلة إشرافه، يوصلك لو تنوي دير الولايات وبيروت والبصرة وصنعاء ويافا، ومنو اللي حس بالقلب حسرات، اللي بقلبه من عشيره ولافه، لو كان ملكي ما له في القلب ضيقات، أسج رجلي مع صحاصح ريافه. بسلامتكم.